مساء الخير. ضيفتنا الليلة بينطبق عليها مقولة واثق الخطوة يمشي ملكا. صورتها عند الناس ما تغيرت، ومن البداية ولغاية اليوم بقيت محافظة على شكل ونمط معين. تزوجت الفن فحصدت بالمقابل النجاح. بنعرف انها على طول بتسمع كلام غزل، بس ما بنعرف اذا هالشي اصابها بالغرور. بنعرف انها جدية بالتعامل، بس ما بنعرف قد ايه هي مرحة. بنعرف انها بتحب الاضواء، بس ما بنعرف سبب بعدها عن الاجتماعيات الفنية. بنعرف انها حنونة وقريبة كتير من عائلتها، بس ما بنعرف اذا رح نفرح منها قريبا ولا لا. بنستقبل سوا باسكال مشعلاني وبنسمع منها اغنية اخذ عقلي. أخذ يا حبيبي ما بنساك، لو من حدك مرقت نسمة، نسمة وحدة بغار عليك. انت بعيني اجمل صورة، وحدك انت اللي مساء الخير باسكال مشعلاني، واهلا وسهلا فيكي ببرنامج انت مين، اكيد على شاشة تلفزيون ابو ظبي. نعرفك انه انت اخذه عقلك كثار ومن زمان من البداية وما زلت لغاية هلا. بتمنى باسكال ببرنامجنا اليوم وبسهرتنا الحلوة انه نقدر نسعد المشاهدين ان شاء الله، ويكون في بصمة خاصة لباسكال مشعلاني بالحلقة، ونعرف بالفعل باسكال هي مين. okay انا جاهزة اقول لك انا مين. جاهزة؟ okay نبدا مع اولى فقراتنا، لاقيا وغنية. باسكال هلا رح نكتشف قد ايه انت سريعة بتركيب الاشياء. okay من خلال الاحرف. okay اللي رح وضعها بسرعة قدامك، وتحاولي اكيد. هودي شو بدي اختار كلمة يعني؟ لا ما بدك تركبي عنوان الاغنية اللي رح تغنيها. رح احاول تساعدك. هلا انت عم تطلعي على الطاولة صح؟ اكيد حطيتيهم على الطاولة. عيونك بعيوني. شو عم تعملي هلا؟ شو عم بعمل هلا؟ عم بطلع فيكي. اوه كثير منيح البداية. هاي هي يعني. بس ما اسم الاغنية عم بتطلع فيكي؟ ايه اكيد بدنا نقبلها. نجرب نركبها حرف حرف. لرشول. هي لفنانة لبنانية. طلع فيي هيك. اف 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 طلع فيي هيك. بدي كمل قول لك بدي اقول لك عم طلعي فيي. لحظة بدي اقول لك انه بتمثل وعندها اخر مسرحية كانت كثير حلوة وحققت نجاح. ما طلع برافو عليك. طلعي فيي وطلعي فيي هيك. طلع العين اللام. ايه تفضلي. okay طلع فيي دوي. وين الهيك؟ الهيك اللبناني. هيدي. okay هي كلمة كثير بقولها أنا هيك. هيك؟ كثير دايما بقولها هيك. بين غنينا طلع فيي هيك هلا. الميكرو إلى جانبك. هلا أنا حابة منها شوي يعني. ما شوي بدنا نحن. okay. طلع فيي هيك، هودي مش عيني، هيدي مش لمساتك يا حبيبي ومش ايدي، في شي عم بيصير انا عم بحسك غريب، ضايع مني ضايع حد وعم فتش علي، شو الغيرك؟ هيك الدرا تيرارا تيرارا حديت هون. على كل حال اكيد تحية لكارول، اكيد تحية لباسكال اللي غنت لنا مقطع من هالاغنية.